عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده عندنا فيديو جديد ومختلف جدا جدا ما عملناهوش قبل كده على القناه نهائي. النهارده هنعمل فيديو مين يعرف التاني اكتر. طبعا عايزين وضوح، هي هتسالني 5 اسئله وانا هسالها 5 اسئله. هي هتسالني 5 اسئله عن نفسها وانا هسال 5 اسئله عن نفسي، وهنشوفوا هي هتجاوب صح ولا غلط. لو صح يبقى هي تعرفني وبالحق كلمه توينز تنطبق علينا. اما بقى لو مش عارفه حاجات يبقى هي مش توينز. يلا تعالوا بقى نبدأ الفيديو. طبعا اول سؤال انا اللي هسأل. اوكي اسألي يا ايه اكتر لون بحبه؟ بما انك لابسه اللون الاصفر يبقى اسمر. هي وجهة نظر تحترم فعلا. انا فعلا بحب الاسود. اسألي. هو نفس السؤال يعني. لا اسألي سؤال مختلف. ماشي انا هسألك دلوقتي، ايه اكتر اكله بحبها؟ هو مفيش اكله محدده انت بتحبيها بس بتحبي الاكل كله، يعني مثلا ايه انت اصلا بتحبي الاكل كله؟ هقول لك ايه ولا ايه بس مش مشكله. اقول لك اكله محدده من الاكلات انت بتحبيها. لا اكتر اكله انا بحبها بيتزا. جدعه برافو، جبتها صح المره دي. ماشي انا عارفه ان انا غلط. المهم انا بقى اللي هسالك. ماشي هسالك نفس السؤال، ايه اكتر اكله انا بحبها؟ البيتزا، شاورما، كشري. غلط على فكره. انا اكتر اكله بحبها مكرونه بشاميل. ليه وانت بتحبيش البيتزا؟ ده اكتر اكله انت بتحبيها. هو انا بحبها بس مش اكتر اكل، يعني انا اكيد بحب في اكلات كتير بحبها، يعني الاكله المفضله ليا المكرونه بشاميل. فاهمه؟ اول مره اعرف. يلا طبعا انا كده كسبت واحد. اوكي فدلوقتي بقى هي هتسالني او انا اللي هسالها تقريبا. انت اسالي. اكتر حاجه انا مش بعرف اكلها، يعني اكتر اكله مش بعرف اكلها او مش برضى اكلها، يعني بمعنى صح. السبانخ. والله بجد. فكري في حاجه تانية على فكره بس يلا مش مشكله. هي كانت في بالي بس هي دي برضه مش بحبها، مش بعرف اكلها. مش هي من ضمن اللي ما بتحبهمش. خلاص ما ينفعش ان احنا نقوله على حاجه مش بنحبها مش بنعرف ناكلها، عشان ايه؟ حرام. ما ينفعش نقول على اي اكل مش بنحبه نقول مش بنعرف ناكله، عشان ايه؟ حرام لو قلنا ان احنا مش بنحبه، لان ايه؟ بنعرف ناكله. المهم دلوقتي انا سالت سهام، دلوقتي سهام هي اللي هتسالني. انا دلوقتي هنشوف هي هتسالنا هو نفس السؤال، ايه اكتر حاجه انا ما بحبش اكلها، او يعني بمعنى اصح مش بعرف اكلها؟ كرنبيت. ايوه يعني بس لا. انت مش بتاكلي ولا اي اسماك خالص صح؟ بس اكليه خالص، يعني مثلا اللي معدوم خالص يعني مثلا زي الرنجة والفسيخ. انا ما باكلش الحمد لله اللي هم مضرين اصلا، ما بعرفش اكلهم خالص، الفسيخ والرنجة والحمد لله. طبعا انا زيها طبعا لان انا ما بحبش ولا فسيخ ولا رنجة ولا اي حاجات دي. طبعا احنا كده سألنا 3 اسئله، وطبعا انا المتقدمه بواحد لحد الان. انا اللي هسأل. ماشي اي حد يلا. ايه اكتر ماده انا بحبها؟ العربي. يعني هو دلوقتي حاليا العربي، السنه اللي فاتت كانت الدراسات. بس يلا مش عارفه بقى بعد كده تبقى ايه، يعني كل سنه بتقدم اكتر، يعني كل سنه بحب ماده اكتر، يعني الماده اللي بهتم بيها تحس ان انا كده بعشقها كده. ايه اكتر ماده انا بحبها؟ العربي. متاكده 100%؟ وبالذات القصص. يا حلو على فكره. المهم كده احنا سالنا كام سؤال؟ 4 اسئله صح؟ فاضل اخر سؤال معانا وانا اللي هقول دلوقتي. انا اللي هسال، انا اللي عليا دور، وده السؤال الخامس على فكره. المهم انا بحب الصيف ولا الشتاء؟ بتحب الصيف لان في اجازه وانتي بتحبي تقعدي، اما في الشتاء بيبقى فيه دروس وكده ساقعه كده المهم هي اجابه صحيحه. المهم دلوقتي هي اللي هتسال. انا بحب الليل ولا النهار؟ مش عارف. استني لا استني، انا اكيد مش هختار على اخر. استني لا استني، انا مش عارف. لا استني. النهار الليل لا اثبتلك على حال.
بص يعني بصلي كده. الليل. دي آخر. خطأ. اضربي كسبتيني. خطأ. خطأ. طبعا كده احنا متساويين وكده مش هيبقى فيها عقاب. يعني احسن برضك. معناها برافو. طبعا هي كده طلعت تعرفني زي ما انا اعرفها. وكده بقى طلعت الترند بتاعتي. مش عارفه ايه الحركه دي، بس يلا مش مشكله، هي حلوه. المهم دلوقتي كده نكون وصلنا لاخر الحلقه الجميله الممتعه اللي انا بجد استمتعت فيها جدا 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 جدا. المهم بجد قبل اي حاجه ما تنسوش تحطوا لايك والاشتراك في القناه. طبعا عايزين كومنت حلو كده زيكم تحت الفيديو، وتقولوا لنا كميات تحديات او مقالب او افكار يعني بمعنى اصح. وما تنسوش قناتنا، قناه اجمل توانسه في مصر. ودلوقتي بقى مع السلامه.